وما يخفى على الله وما الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي اللهم زد خليل ما شاء الله. احسنت يا اخي ما شاء الله. طيب ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة
شاء الله. ولوالدي وللمؤمنين ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب إن ربي لسريع رب اجعلني مقيم الصلاة وذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين والمغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما يخرج منهما
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما سبحان الله سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها الله أكبر. سبحان الله. كل من عليها كل من عليها الله أكبر. كل من ويزيدك ويشفع عليك الله. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تبديل لكلمات